هذه الحادثة الشنيعة من أعداء الله عز وجل يجب أن تكون جرس إنذار لأمة المليار. هذا الاعتداء على النبي صلى الله عليه وسلم هو اعتداء على الأمة بأسرها ومحاولة لإهانة الأمة، وإلا فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد أعزه الله عز وجل وأكرمه ورفع قدره وذكره، وقد قال تبارك وتعالى: ورفعنا لك ذكرك. فالنبي صلى الله عليه وسلم لن يمس، وهو الذي قال عنه جل وعلا: أليس الله بكاف عبده. وقال جل وعلا: إنا كفيناك المستهزئين. فالله عز وجل قد كفى نبيه حيا وميتا عليه الصلاة والسلام، وأكرمه حيا وميتا، لكن يجب على الأمة أن تقف وقفة في هذه الحادثة. لماذا اعتدى أعداء الله جل وعلا بهذه السخرية وهذا الاستهزاء؟ أخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام قبل 1400 سنة بقوله عليه الصلاة والسلام: ولينزعن الله المهابة من صدور عدوكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. عندما أخبر عليه الصلاة والسلام في بداية الحديث: تتداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها، أي إناء الطعام. قالوا: أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله المهابة من صدور عدوكم، وهذا ما يحصل الآن. وليقذفن في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت.